الفيلا بتاعتي مسكونة بشبح مخيف. دي الحقيقة اللي اتأكدت منها بعد ما مريت بمواقف تشيب، بعد ما حسيت بحرارة أنفاسه وشفته وهو بيعدي من حيطان الفيلا، بعد ما بقيت بسمع صوت خطواته كل ليلة بعد الساعة 12 بالليل في الممر اللي بين الغرف. وقتها بس عرفت ان انا وجوزي وولادي عايشين مع شبح مخيف جدا. كل حاجة كانت ماشية كويسة والحياة مستقرة، وجوزي ضابط جيش مش مخليني محتاجة حاجة، لحد ما قررنا نشتري بيت في الزمالك نعيش فيه انا وجوزي وولادي وحماتي. وبالصدفة البحتة لمحت الفيلا دي، كان شكلها مثير وجذاب جدا. حسيت انها بتناديني واني بنتمي ليها بطريقة غريبة، وعرضت الموضوع على جوزي أحمد أبو عوف. وبعد رجاء مني ولما عرف إنها داخلة في 2000 متر قرر إن يشتريها. وفوجئنا إن الفيلا مقفولة بقالها فترة طويلة، يمكن لأكتر من 30 سنة. بس أنا ما كنتش هتنازل أبدا، وفعلا جوزي قدر إنه يشتريها، وكمان بسعر مناسب جدا. واتنقلنا للفيلا الجديدة، وحسيت إن حياتي هتبقى أحسن بكتير. بس القدر كان مخبيلي أغرب تجربة ممكن يمر بيها حد في حياته. وعدى أول شهر وبدأ الموضوع ياخد منحنى غريب. في الليلة الأولى سمعت صوت خطوات واضحة جدا ماشية في الممر بعد منتصف الليل، خطوات منتظمة جدا وكأنها لراجل كبير. استحالة تكون لحد من عيالي، وجوزي كان بيجي كل شهر 10 أيام بس بسبب شغله كظابط جيش. ليلتها قمت من نومي خايفة وخرجت للممر. المكان كله كان ضلمة وصامت جدا، كأنك واقف برا العالم كله، أو كأنك البشر الوحيد في الكون. ومسكتني رعشة غريبة وقتها، وبقيت باخد نفسي بالعافية. دخلت أوضتي وقفلت الباب وحاولت أنام، بس فضل صوت الخطوات يرن في ودني لحد الصبح. صحيت تاني يوم وحاولت أتجاهل اللي حصل لي وأعتبره مجرد تخيلات. الأولاد كانوا في جنينة الفيلا بيلعبوا طول النهار، وحماتي في أوضتها وأنا لوحدي في الفيلا. وبعد يومين بس وأنا قاعدة لوحدي فوجئت بظل بيجري بسرعة وبيدخل في الحيطة. قمت اتفضت من مكاني وفضلت انهج من الخوف. بصيت في كل مكان بس ملقتش اي حاجة، وحاولت للمرة التانية اتجاهل الموضوع. بس بعد ايام بس بدأت الخيالات دي تزيد بطريقة مرعبة، بصورة شبه يومية. لازم اشوف خيال بيجري وفي لمح البصر يخترق الحيطة ويدخل فيها. وكمان صوت الخطوات بالليل بقى قريب قوي، وكأن صاحبها بيدخل من باب الأوضة ويقف قدام سريري. امبارح صحيت كالعادة على صوت الخطوات، وحسيته كأن حد بيفتح باب الأوضة وبيدخل، وسمعت صوت الخطوات حوالين سريري. وقتها جسمي كله أشعر وضربات قلبي زادت، وحسيت إني بتخنق وجسمي كله بيعرق رغم إننا كنا في الشتاء. ومع تكرار صوت الخطوات والخيالات حسيت إني هموت بالسكتة القلبية. ومع أول أجازة حكيت لجوزي كل حاجة، وأنا حاسة بخوف بياكل في جسمي كله. بس ضابط الجيش اللي حياته كلها على الجبل وعدى عليه 1000 موقف وموقف ما اقتنعش بكلامي، وقال لي ان كل دي تهيؤات. وخلصت اجازته بسرعة ورجع تاني. بس لما حكيت لحماتي فوجئت بجسمها بيرتعش ولسانها بيتكلم بصوت بسيط خالص، وقالت لي انها كمان بتشوف الخيالات دي وبتسمع صوت الخطوات، بس ما بتقولش عشان محدش من العيال يعرف ويخاف. وبقيت انا وهي بنتحامى في بعض وبننام في اوضه واحده عشان نتفادى الرعب اللي بيحصل كل يوم، وبالاخص صوت الخطوات المخيف ده بالليل. بس بوجود حماتي ما منعش الشيء ده انه يدخل اوضتي، لحد ما في ليله كنت نايمه لوحدي وصحيت على صوت انفاس حد ورايا. صوت انفاسه كان جوه وداني وحرارتها جاية على رقبتي. حسيت بكهربا بتمسك في جسمي ورعشة بتجري جوايا، وبدأ صوت صفير يعلى واحس ان جسمي كله بينمل. وبقيت على يقين اللي ورايا ده مش بشري. الاحساس مع الجو الكئيب خلى صدري يتقبض يأكد كلامي كله. وفي النهاية سمعت صوت الخطوات وبعدت بعيد. كنت عاوزة اصرخ من الرعب اللي مسكني وقتها، بس اكتفيت بالعياط والرجفة لحد الصبح. ومع شروق الشمس بعت لاخويا يجي يقعد معانا وبالمرة يذاكر في الفيلا
عندي ويبات معايا كل يوم. وجود جوزي بعيد عني كان مسبب لي خوف رهيب، وبالأخص انه ما كانش مصدق اي حاجة من كلامي. وجا اخويا واستقر في أوضة لوحده وحط كتبه على المكتب وقعد يذاكر. وجوده طمني شوية والأمور نوعا ما هديت. بس بعد يومين بس اتنفضنا على صوت صراخ هستيري في الأوضة اللي هو فيها. طلعنا نجري على الأوضة لأنه بيرتعش بطريقة هستيرية ولسانه معقود وبيقول كلام مش مفهوم. خرج برا وهو لسه بيرتعش وعمال يتحرك بعشوائية كأنه مش قادر يتحكم في جسمه كله. وبعد ساعات طويلة حكالي اللي خلى قلبه ينفطر من الرعب. قالوا انه كان بيذاكر عادي والجو كله ساكت، عشان يفاجأ بحد واقف قدام المكتب مرة واحدة. شاف راجل لابس بنطلون اسود وبلوفر كحلي وشعره ابيض وماسك فانوس قديم وبيبتسم ابتسامة مخيفة. بيقول ان وشه كان شاحب زي الاموات وعينيه شكلها مخيف جدا وهي بتبرق. وفضل الكائن ده يقرب منه وهو بيقول كلام غريب، وبعدها اتحرك ناحية الحيطة واختفى جواها. اخويا بعدها على طول شعره كله اتحول للون الابيض مع انه كان شاب في العشرينات. وياريت الموضوع وقف على كده. الموضوع وصل للاطفال لما كانوا بيلعبوا وفجأة سمعت صوت صريخهم، ولما جريت عليهم قالولي ان البيانو كان بيعزف لوحده وشافوا شبح واقف قدام البيانو. هنا الأم استنت رجوع الأب عشان تنقض عليه بالتفاصيل هي وحماتها. وبدأ الأب نوعا ما يقتنع بكلامهم ويدور على تفاصيل الفيلا دي كانت لمين وحصل فيها ايه. وفعلا وصل الأب لتفاصيل مخيفة جدا. مورينو شوكريل يهودي جه مصر من أكتر من 30 سنة وبدأ تجارته بأول محل ملابس تحت اسم شوكريل، وقدر انه يتوسع بتجارته ويفتح سلسلة محلات ويوصل رأس ماله ل500,000 جنيه وقتها. واختار الفيلا دي في حي الزمالك عشان يسكن فيها. وبدأت حياته تزدهر أكتر وأكتر، بس بدأ يلاحظ ان السواق بتاعه شخص مستفز وبارد في ردوده اللي بتوصل للوقاحة أحيانا. ولما زهق من السواق ده طرده وجاب شخص تاني عشان يبقى السواق الخاص بتاعه. بس السواق الجديد ده كان صديق للسواق القديم واتفقوا مع بعض انهم يسرقوا الفيلا دي. وبالفعل بعد مراقبة طويلة حددوا اليوم والساعة ودخلوا الفيلا بالليل. ودخل السواق القديم لغرفة شوكريل وزوجته وهم نايمين. بس وقتها الزوجة صحت من النوم وشافت السواق، وقبل ما تصرخ كان خدرها بالمنديل بتاعه. وفي اللحظة دي صحى شوكريل، وقبل ما يصرخ طعنوا السواق حوالي 11 طعنة عشان يخليه شبه المصفى وينزل دمه زي الشلال. اتقبض بعدها على مرتكبين الجريمة، بس بعد ما مات شوكريل خلاص. وبعدها ومن كتر الحزن مراته ماتت بأسابيع قليلة، وحتى ابنهم مات بعدهم بفترة بسيطة. وتحولت الفيلا لمكان كله طاقة سلبية، مكان كئيب. الناس كانوا بيقولوا انهم كانوا بيسمعوا اصوات مخيفة جاية من الفيلا نفسها، لحد ما شافتها مرات احمد ابو عوف وقررت انها تعيش فيها. وبعد التفاصيل المخيفة دي قرر جوزي انه يجيب شيخ للفيلا. وبعد ما الشيخ لف في الفيلا كلها قال ان الموجود في الفيلا مش مؤذي خالص، وانكم لو تجاهلتوه الدنيا هتمشي. ولما طلبت من جوزي نسيب الفيلا رفض وقال فين المشكلة، سيبوه في حاله ومحدش يركز معاه. والغريب اننا اتأقلمنا مع وجوده، حتى الاولاد بقوا بيشوفوا شوكريل في كل مكان بدون ما يخافوا منه. صوت خطواته بقت شيء عادي وحتى ظهوره. وبعد ما كنت عايزة اسيب الفيلا لقيت نفسي عايشة فيها لمدة 40 سنة كاملين. وطبعا شوكريل كان دايما موجود، وكان في شهود على كده. الفنانة يسرا بتقول كنت بايتة في يوم مع صاحبتي مها بعوف، وقبل ما ننام سمعت صوت خطوات غريبة في الممر برا. ولما سألت مها بخوف عن الصوت قالت لي ان ده شبح عايش في الفيلا واسمه شوكريل. لما بصيت لملامحها اتأكدت ان الكلام حقيقي. وقتها بس فتحت البلكونة ونطيت منها الأرض الفيلا وانا بالبيجامة
وهربت من الفيلا كلها. وأحمد أبو عوف بيقول فضلت كتير بحكم شغلي وغيابي عن البيت مش مصدق كل الكلام ده، لحد ما في ليلة كانوا كلهم في اسكندرية وانا لوحدي في الفيلا، وكنت بحب اوي اعزف على العود. وبعد ما عزفت شوية حطيت العود ورحت الحمام، واذا افاجأ وانا في الحمام ان العود بيعزف لوحده. وقتها بس اتأكدت من كلامهم، وحسيت بكهربا غريبة بتمسك في جسمي كله، لدرجة ان سبت الفيلا لوحدها ورحت لهم اسكندرية. وللأسف الفيلا اتسرقت في الليلة دي. مها وعزة أبو عوف بيقولوا كنا بنعزف في يوم على البيانو عشان نفاجأ بالبيانو بيعزف لوحده، وشكريل واقف جنب البيانو. وقتها صرخنا وجرينا واحنا مرعوبين، بس بعد كده اتعودنا على وجوده. الكاتب بيقول دي كل الأحداث اللي قدرت أجمعها في حكاية الفيلا دي ووصلها لكم على هيئة حدوتة، فأتمنى تكون عجبتكم. وكانت دي نهاية قصة رعب فيلا عزة أبو عوف وقصة شبح شكريل. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ما تنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.